بعد 15 شهر كده. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عايزه اولا ارحب بالناس الكتيره اللي جت القناه عندي، والناس اللي ادتني بوزيتيف انرجي وعملت لي كومنت، انا بجد بشكركم قوي. جالي من اخر فيديو انا نزلته اكتر من مره استخدمت ايه صبغات علشان تخلي شعرك كده. مبدئيا هو انا شعري اصلا لونه فاتح من ساعه ما اتولدت. امتى استخدمت صبغه؟ انا استخدمت صبغه. انا دايما بحب ان انا اكون صريحه معاك ايه اللي حصل لشعري، ومن بعدها انا استخدمت صبغه. فخليكم معايا في الفيديو وانا هقول لكم كل حاجه بالتفصيل. الصوره دي هو ده لون شعري من غير ما اعمل فيه اي حاجه. انا شهر 4 السنه اللي فاتت انا اتهورت وقلت هعمل هايلايت في شعري، وطبعا اخترت يعني كوفير. انا يعني ما رحتوش قبل كده ولا اصلا شفت عليه اي ريفيو ولا اي حاجه، بس فانا عملت شعري هايلايت. بصوا ده كان من اسوأ قرار انا اخدته في حياتي، قعدت ندمانه عليه لحد دلوقتي بجد. عمل لي شعري، انا قلت له بس عايزه كام خصله اجرب، وعايزه افتح من شعري يعني درجه بسيطه. قال لي تمام وهعملك اللي انت عايزاه وكل الكلام ده، ولكن انا طلعت من تحت ايده اصفر صفار بطريقه وحشه قوي. خلى كمان يعني نفس بشرتي بقى تبقى باهته وشكلي كان وحش قوي. هو كمان لما هو عمل لي اللون من اول هنا، فتخيلوا بقى شكلي كان عامل ازاي. كان شكلي بشع. طلعت من تحت ايده طبعا بعيط وشكلي وحش، ونزل على وشي كده لون اصفر. فكان لازم ان انا اصلح الموضوع ده. انا سالت كتير قوي على لو كان في اي شامبو ينزل اللون، قالوا لي اي شامبو بينزل اللون ده وحش. ولا حتى في الكوافير لو حد قالك ان هو ممكن ينزلك اللون ده هيبوظ شعرك، لان هو بيسحب اللون بشكل كده اللي هو بيحطلك زي كيميكال وكده بيسحب اللون، فده هيبوظ شعري. واصلا شعري طلع من بعد الصبغه دي كان شعري ناشف ومتقصف، ويعني شعري ما استحملش عامه الصبغه اللي هو حطها. تمام. فانا بقى وقتها فكرت ان انا هجيب صبغه نفس لون شعري علشان احوش الاصفر اللي هو حاطه. شفت بقى الريفيو على الصبغات وايه نوع الصبغات الكويسه، فلقيت حاجه اسمها كولر ديزاين. انا حاليا مش عندي، هحط لكم صورتها. انا جبت شيد رقم 9.03. ده لما حطيته على شعري ادى نفس اللون تقريبا، او لون افتح من شعري حاجه بسيطه. لانه انا يعني مثلا لما هو مثلا عمل مثلا خصله زي دي وكان بدأ اللون من هنا، فطبعا اللون اللي هنا اللي انا بعمله في الصبغه واللون اللي هنا هيبقى مختلفين. طبعا الصبغه نتيجته بتختلف على حسب لون الشعر، كل لون شعر الصبغه بتختلف النتيجه بتاعته. ولكن يعني كان مقبول جدا عن لما انا صبغته. انا يعني مش عايزه اوريكم الصوره لان الصوره بشعه، وطبعا مسحتها. عايزه اوريكم يعني النتيجه بس بعدها بكام يوم بعد الصبغه. طبعا انا كانش النتيجه راضياني قوي لان برضو الصبغه استمرت على شعري لحد الان. هتلاقوا انه في لون، طبعا بصوا متخيلين اللي هي لونها فاتح قوي ازاي كده بعد 18 شهر تقريبا، 15 شهر حاجه كده. اللون لحد دلوقتي لسه مستمر على شعري. طبعا ادى اللون حلو، ولكن في الاول طبعا كان اللون صعب جدا، يعني كان لون ابيض تقريبا، ابيض مصفر كده. فالشيد دي يعني كانت عملت نفس لون شعري تقريبا بالظبط. فانا قلت خلاص انا ممكن اجربها دلوقتي بعد ما تقريبا يعني معظم اللون اختفى. يعني قلت ان انا هجربها دلوقتي واشوف ايه النتيجه بتاعتها. المهم ان انا عملتها من اول الجذور لحد تحت، يعني عملت كده ايه، انا دايما بحط عامه حته صغيره اشوف النتيجه. بصوا عايزه اقول لكم ان النتيجه بتاعتها تحفه. عارفين يعني لما تبقى اللون شعري كده بس ادى سنه لمعه كده، افتح سنه مع لمعه، كان حلو قوي، كان عاجبني. فالصبغه دي بجد حلوه، واصلا بتسيب شعري ناعم بعدها جامد. لو انا جبت شيد اعلى هل هيديني النتيجه اللي اصلا انا كنت عايزاها؟ شيد اعلى يعني رقم، لما الرقم يبقى أعلى يبقى افتح شويه. فانا جبت شيد رقم 10. بصوا خطيره، ادت لون خطير. دي بقى استخدمتها على خصل من شعري كانت جامده. دي النتيجه اللي انا كنت فعلا عايزاها. طيب هل بقى الشيت دي هتعمل مع الناس كلها واحد؟ لا، هو زي ما قلت لكم قبل كده ان هي بتختلف على حسب لون نفس الشعر.
يعني لو كان لون اسود واستخدمت الشيت ده، لا ممكن يبقى بني مثلا، بني متوسط. بصوا اصلا في اي هايبر ماركت بتجيبوا منها الكالر ديزاين دي، بيبقى مكتوب فيها كل الالوان والرقم بتاعها، بتشوفوا منها كل حاجه. وممكن لو هي مش موجود تفتحوا على الجوجل، تكتبوا كولر ديزاين ورقم الشيت، يطلع لكم الماتيريال بتاعه الصبغه دي حلوه قوي. بصوا هي بتبقى انبوبه كده لوحدها ومفيش اي اكسجين، فانتوا بتجيبوا معاها كمان انبوبه اكسجين، فبتحطوا جزء من الصبغه مع جزء صغير جدا من الاكسجين، ويطلع اللون اللي انتوا عايزينه. ده ايطالي تقريبا. مش بفضل خالص الصبغه. انا بصبغ شعري، بس بصبغ مثلا مره كل 8 9 شهور، وبحط يعني نقطه كده بس على شعري، حته صغيره. هي في الاول وفي الاخر هي كيميكالز، وبتغير من طبيعه الشعر. حتى لو مثلا انا مش ملاحظه انه شعري مثلا حصل له حاجه بعدها، ولكن هي 100% لو انا زودت من الصبغه بتاعه شعري 100% ان انا ده هيأثر على شعري. اكتبولي في الكومنت ايه الحاجات اللي انتوا عايزيني اتكلم عنها الفتره اللي جايه.